يا ربي باش يصبرني على وليدي ديك اللي زاد توفى، الله يرحمه ويسع عليه ودعوا له من تحت عليه. بارك الله فيكم وبارك الله فيكم. غدوة ان شاء الله غادي ندوب لها التفينة نتاعها ان شاء الله. السلام عليكم. انا غادي نهضر معاك ونقلع الجماعة. انا عجبوني هذوك كي حكمه الغرضوف بوانت كوتي، واحد يدحي حبة تاع كرافينا تحت لسان. شفت السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم متابعين قناتنا الكرام. للاسف النهارده معانا خبر محزن جدا، كلنا عارفين الفنان الفكاهي سليم مجاهد. النهارده الفنان سليم مجاهد اعلن وفاة ابنه المعروف بسليم ألك الرضيع بعد ولادته بيومين، وقال الفنان سليم في الفيديو: ادعوا معي الله كي يرزقني الصبر على ابني الذي توفي بعد ولادته. واضاف الفنان سليم ألك: ادعوا لوالدته ايضا بالصبر على فلزة كبدنا، الجنازة ستكون مساء اليوم. وقد كان الفنان قد اعلن ان ابنه يعاني من صعوبات منذ ولادته اول امس.